السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جيتكم أختكم يامنة جات ليكم اليوم في القضية ديال سميرة، والرد على خونا اللي طلع لينا البارح، اللي طلع تيدافع على الاتجاه الآخر، اللي تيدافع على الاتجاه المعاكس، تيدافع على راجل سميرة. اللي واش نقول لكم اخوتي، بقيت نتفرج في داك الأخ مع كل احتراماتي لصحاب القنوات، لا اللي مع ولا اللي ضد، ياك ايوا بقيت نتفرج فيه وبقى داير واحد اللايف وداير فيها مصلح اجتماعي، جالس علينا. لا، اللي بغاني نحط ليه واحد الفيديو ديال هاد السيده تعدات على هاد العائله، اللي بغاني نحط لهم الفيديو ديروا لي واحد، كتبوا لي رقم واحد. وانا جالسه نحنزز، هاد السيده اش بغا يحط لينا على سميره؟ والله مشى حاط لينا شي فيديو على سميره تنتقلب عليه، انا راه ما عندي فين تكيقول لي، انا راه حتى واحد ما غيدخلني الجنه لا سميره ولا راجلها. بقيت اخوتي نحنزز في السيد. قال لك وتسناوني في الفيديو الجاي غنحط لكم. ايوا تسنيت في الفيديو الجاي وانا جلست نحنزز في هذا السيد. جاب لينا الفيديو ديال سميره اللي حطات في القناه ديالها، اللي بينت لينا البيوت مسدودين بالقفوله. قال لك وها نتوما شتي هذا الشرجم هذا وعقلوا عليه. وانا بقيت نحنزز في الشرجم، هو الشرجم اللي كان سميره تصور فيه قبل، هو اللي باقي ما تبدل فيه والو. قال لك حق شتي هذا الشرجم، راه هو هذا الشرجم السيده راه تتنعس، راه عندها بيت النعاس ديالها. ايوا انا اليوم بغيت نرد عليه، راك نتوما غتكونوا شفتوا الفيديو، حتى اللي ما شافوش راه مهم الفاهم يفهم. المهم بغيت نرد على دخويي، ما تقول لي شنو جبتي لينا جديد انا جبت لكم وانا نحنزز وخاسره راسي وقاصه مضيعه وقتي نتفرج. ملي جيت نشوف اش جبتي لنا الشرجم. ايوا تعالى نجاوبوك على داك الشرجم. شتي دابا سميره كانت مشروكه مع راجلها في السكنه في البيت ديال بيت النعاس، وملي تناقشوا وتخاصموا لهاد المده ما عرفت شحال، عزل عليها الفراش ولاو دابا بحال الكرايه. دابا فهمتي، دابا هو ما بحال الكرايه، كل واحد وعندو بويت ديالو وعندو القفل، والطواليط حاشاكم مشروكه والكوزينه مشروكه، ولكن البيوت ديال الرقاد راه كل واحد وبيتو زكرومو. فهمتوني؟ وسميره ملي حتى هي مشات كرات البويت اللي قريب الكوزينه، داك البيت اللي كانوا تياكلوا فيه، داك راه ماشي صالون اخويا، سمعتيني؟ هذاك غا بيت الماكله اللي كانوا ياكلوا فيه. وملي حيقدات ما بقاوش ياكلوا فيه، خرجوا لداك المريح اللي شتي واحد قبله راه واقفه، ولاو ياكلوا تما وكراو لسميره داك البيت. فهمتي؟ ولات سميره شنو تدير؟ راجلها ملي يبغى مليحه ولا شويه تحميره ولا شويه البزار كيدق عليها، كتقول ليه شكون؟ كيقول لها غير انا. كتقول ليه اش بغيتي؟ تيقول لها بغا عندك شي ماء طيشه ولا شويه تحميره. كتقول ليه والله خويا الله داكشي اللي عندي وكلته للدراري. سمعتيني؟ ولاو بحال الكرايه. هادشي اللي كاين، ملي تيحتاج شي حاجه وتيبغي شي حاجه مسكين هكا تيوقف عليها، تيدق عليها تتخرج لي تتقول لي ياك لاباس، تيقول لها عافاك لا مقضي لي الغرض راني بغيت ان شاء الله نتقدى انا ونرد ليك. ولاو بحال الكرايه خوتي، والفاهم يفهم. وبلاتي نكمل لكم. هذاك البيت كان بيت الراحه، بيت الماكله، بيت ياكلوا فيه. اما الصالون تبارك الله راه عندهم الصالون الاخر ما شاء الله، راكم شفتم كيصوروا فيه. هذيك الدار راه فيها غير البيوت مفصلين، كله بيته. سمعتي؟ وبيته زكرومو. ايوا هنايا هاد السيد قال لك لا حقه، راه كانت هاد السيده هذا راه ماشي راه بيت نعاس كان مشروك. وملي عزلوا الفراش كله شد بيته. سمير عطاو هذاك البيت اللي قلت لكم راه كراتو، والمي والحويجات وداك الشيء ما لقات فين ديرو، دارتو في الكوزينه في هذوك الفيترينا. وفهمتوني؟ ولكن هذاك البيت راه كان فرش بالسدادر. فهمتوا؟ كان فرش بالسدادر ملي كانوا ينعسوا فيه غير الوليدات، فرش بالسدادر شادين هذوك الحوفه وشدوهم وقفوهم على الحيط، والفرشة يا وليداتها في الارض. واش بغيتو ترقد فوق الحوفه؟ ترقد فوق الطلقان كي غدير؟ يتكركبوا الدراري باقيين صغار وضروري خصها تفرش ليهم في الارض. الا ما جمعتش الحوفه ما عندها فين ترقد في الكوزينه.
يلا قول شتا زعما انت دركايا درتي شي حاجه وقلتي لينا شي حاجه. والله هاد السيده ما عندكم باش تقيسوا، هذاك الشيء اللي قالت راه هو الواقع وهو الحقيقه. صافي هذيك الدار هذيك الزاويه راه دايره هكاك، دايره بحال الناس اللي كارين كل شاد بيتو، الكوزينه مشروكه، حاشاكم الطواليت كما قلت لكم مشروكه، الهضره راها مقطوعه. عا اللي خاصو شي حاجه راه كيدق على الاخر. عافاك لما قضي لي الغرض. هادشي اللي كاين باش ما تبقاوش تخرجوا تغلطوا الراي العام وتلفوا الناس على ديك السيده بان حنايا راه ماشي مزيانه وديك السيده راه تتكذب راه عندها بيت النعاس. لا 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 لا. هو ما الظلم راكم قلتوا بغيتوا الصلح. قلتوا بغيتوا الصلح، فينا قلت الصلح اللي شت عليكم؟ قلتوا بغا تكونوا مصلحين اجتماعيين وتجمعوا عباد الله، شتكم راكم وتهضروا على عباد الله راه كيجمعوا في الادسنس وانتم اش تجمعوا؟ ها دروك واش تتجمعوا ملي مطردقين دوك الفيديوهات بالاشهارات وما تجمعوا في البصله؟ ايوا راه كلشي بحال بحال، كلشي مسكين بغرفه وحده، لا اللي مع ولا اللي ضد. حنا راه نتناقشوا على داكشي نشوفوا، ما حنا راه ما عايشينش معاهم نهائيا. انا بعدا راه ما كنقولش شي حاجه ما شفتهاش في هذا اليوتيوب ابدا ابدا، باش ما نهرش شي حاجه على رقبتي. حيت سميره شفتها الفيديو اللي حطاتو راه مصور داكشي الواقع والحياه اليوميه اللي كيعيشوا، حيت هذاك هو الروتين اليومي الحقيقي، ماشي الروتين اللي كانوا كيديروا عليكم فيديوهات وكيمثلوا عليكم. الكلاخ كانوا كيخرجوكم للجريده برا، احنا جالسين في الطبيعه، احنا جالسين هنا. ما كان يقول لكم اجي تشوفوا تعلموا كيفاش تسدوا البيوت على عيالاتكم؟ ما كيقول لكم اجي تشوفوا اللي بغيتوا تكريو شي بيت هنايا؟ راه هنايا فين المشكله دابا؟ راه نتوما كتجيبوا شي حاجه ما كايناش، تخيلوها من روسكم وكتبغيو تدخلوا لديك السيده. راه الا الظلم، راه الا الحقره. وانا ديما غنبقى نقولها ديما سميره، حيت هاد الكلمه هادي راه فقصت بها شلا ناس تفقسوا ولحقت ليهم. انا قالك علاش حقه تقولي كلنا سميره؟ كلنا سميره وكلنا المراه المغربيه الحره، كلنا هي. تحقدوش ليا من فمي. المرأة اللي مظلومة ومهضومة في حقها. طيب مهضومة من جاتني، شتي وليت نبان عليكم مهضومة. ايه والمهم هذيك القضية ديال كلنا سميرة. والله اخوتي راه عرفتي شي وحدين كيدخلوا عندي الكومونطيرات كيقولوا لي علاش تقولي كلنا سميرة؟ وراه كلنا سمير وحيدوا لي من فمي ولا من راسي. ويلي خويتي هانتوما شوفوا الشي سمير راه غتسمع القضاء، فين ما وصل القضاء توصل القضيه، وصلت للقضاء. صافي ما بقاوش تضرقوا الشمس بالغربال وتبقاو تجيبوا دوك الفيديوهات زعما جيت تشوفوا السيده كيفاش كانت عايشه. راه كانت عايشه، ما حنا قلنا لك كانت ما عايشاش. وفين هو الراجل على المراه هربها الجوع؟ باقي هاد الوقت شي واحد تيضر الجوع في هاد الوقت؟ الحمد لله حتى واحد ما بقى يضر الجوع، راه ربي ما خلقنا ترزقنا. قالك لا حقا جيت تشوفوا السيده كي كانت، حنا قلنا لك كي كانت في الغض، قلنا لك تبارك الله ما شاء الله هكا في الزين وفي الوجه متول وفي الشعر. السيده قالت لا ضعافت. وهي ضعافت راه من حقها الضعاف، راه خاصها الضعاف باش تبقى محافظه على الرشاقه ديالها وتبقى محافظه على الصحه ديالها. هي ضروري خاصها تتبع الحميه، حيت هي تبارك الله قاريه وواعيه. مشي علاش تدير ديك الحميه ودير سميتو باش تبقى في عينين راجلها صغيره، حيت الراجل ديالها شافتو ولا تيقلب على الصغر. اللهم تمشي على الطبيبه ولا عافاك الطبيبه لا ما عطيني شي ريجيم اللي نحيد كاع هاد الشحمه، راجلي راه ولا يقلبها على الصغر. ايوا هي لا بانت غليظه غتبان بحال جداه، ايوا لا بانت لا كانت ضعيفه غتبان بحال هكا شي وحيده باقا صغيره. ايوا حنا على قلنا لكم حنا كانوا سادين عليها، كانت المراه ما تاكلش، كانت ما تشربش. يا نتوما مالكم تدخلوا شعبان في رمضان وشويه كونوا واعيين. حنا راه ندويو ليكم على المراه كانت الحقوق ديالها الماديه، الماديه راه ما كايناش. اما الشبعيه والجوعيه هذيك راه بوحدها، راه كلشي الناس تياكلوا. ويلي على الناس كيحارتوا عندهم الزرع عندهم كلشي بغا يضر الجوع. حنا راه ما نهضروش على الجوع. المراه راه كانت تهضر على بيتها مع راجلها مشروك هكا، بغات راجلها بيتها بوحدها، بغات تفيق في الصباح تصاوب البيت النعاس ديالها وتولو وتسدو بيديها.
بغات هكا تنوض تلقى راجلها تيتعامل معاها يقول لها كلمه طيبه في حقها. ايوا سمعتو؟ واش نبداو ندخلوا في شي حوايج ماشي هما؟ يا راه المراه راه ماشي الماكله هي كلشي، راه بعد البنادم راه غلط في راسو، يصحاب راسو راه المراه راه الجوع اللي جايبه عدو، ولا على كاينه شي مراه تيضر الجوع في دار باها، جاب باها ما لقى ما يوكلها. وراه كاينه راه الزواج، والزواج اخويا الزواج ماشي الماكله. قال لك الحق اجي نوريكم سميره علاش ضعافت، حيت كانت تدير سميتو، راه كانت تدير الرياضه باش تضعف، باش تبان في عينين الراجل زعما باقا هكا جون، باقا هكا زوينه وضعيفه وتتبان. او السيد راه شافت العينين مشاو تلاوطو. ايوا السيد ما بقى زاقل حتى وحده، ما بقى زاقل وحده قدامه، ولا جاي بقى يحنزص فيها، ولا يقول لها شوفي فلانه شوفي فلانه، خرج تلقى عيني تزريطو، جات عندهم شي متتبعه تزورهم يبقاو عينو يتزريطو. اش غدير في نظرك؟ يلا راه ضروري غتمشي تقلب على شي حاجه اللي تقاد لها صحتها، تقاد وجهها، تهتم براسها. ايوا هادشي كله من يبغي يجيو الفلوس. ايوا دير لينا ديال البارح ديال البارفان، عطيه 100 درهم وقول لها سيري. ايوا كونوا معنا، يكون معاكم الله، زقيو معنا شويه، راه ماشي بنادم غير يجيو يبقى بلا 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 وطيحوا لديك المراه في راسها، وطيحوا لها حقه المراه حاطه نمره التليفون. وفين دراتك انت؟ فين دراتك انتي؟ فين دراتكم؟ السيده حاطه نمره التليفون، حطاتها لينا حنا للتواصل، حنا اللي كندافعوا عليها. قالت لينا دويو معانا، دويو معايا، نعاود لكم شنو دارني في قلبي، واللي دار سميره حنا تنعاودوه لكم بطريقتنا وبلسانها. اش بغيتو؟ حقا لاش حطيتي نمره التليفون؟ حطاتو باش تباها بيه؟ علاش يحطوه الناس؟ وحتى الا عطاوها الناس فين كاين المشكل؟ على الراجل راه مخرجه طويله كيما ولدت امها، على الراجل كان عطاها شي حاجه معمر ليها بزطامها. دروك الدراري اللي دخلتهم المدرسه تخلص عليهم، كان باهم عاقل عليهم، ما عارفهم باش تعشاو، عارفهم باش تغداو، عارفهم باش فطروا. وقرعه مشى واحد المره لشي بوتيكه قالك تقدى لهم من بوتيكه فضحهم. وملي جينا نسقلو سميره قالت لك سميره الحوايج اللي شرا ديالو هو اكثر من اللي شرا للدراري، شرا للوليدات سريولات ديال تجين جوج، شرا للبنيه تريكو، شرا للوليد ما شراش لي كاع، وشرا وقال كلشي الباقي، وقال لك نخرج لكم الورقه تشوفوا شحال خسرت على ولادي. يا ناري وهي ناري وهي ناري، تعياو ما تضرقوا في الشمس بالغربال، والمراه هي اللي حاسه بدقتها. سمعتوني؟ المراه راه حاسه بدقتها. السيد تيتخلص بالمنايل وكيقول لك لا، علاش تقولوا لسميره رجعي لراجلك؟ علاش اختي انا غنقول لها رجعي لراجلك؟ علاش غتبكي عليه؟ انا بقات فيا واحد السيده مسكينه توفى لها راجلها، والله مسكين ما عنده، فقير، كنا فقراء تحت الله سبحانه وتعالى. قالت لك كان يعاملني ما نعاود لكمش، كيدير ليا كي الدريه الصغيره، يدير ليا هكا. لقيت المراه مسكينه مشويه يا خوتي، مشيت نعزي لقيتها السيده مسكينه مشويه على الراجل. قلت انا المراه علاش مسكينه تتبكي؟ مخليها غا في ديور الكرا، ما شاري ليها مسكينه، ما عندها زعما شي حياه هكا. ايوا ملي عنقتها مسكينه وقلت لها قولي لي اختي مالك تبكي هاد البكا؟ قالت لي انا اللي نبكي. قالت لي هاد الراجل خلى فيا حرقه في قلبي. قلت لها علاش اخويتي مالك؟ قالت لي كان يدير ليا كيف الدريه خلى عندها بنيه وحيده مسكينه. قالت لي كان يجيب البنت، قالت لي غير بيمو ويجيب لي انا بيمو يعاملني. قالت لي في الصيف يجيب جوج تاع هذاك سميتو تاع كورني، يجيب لي يدير الدريريه واحد ويجيب المراه واحد. قالت لي كنت عاملني ماشي مرتو، يعاملني بنته. وبقات فيا، عرفتي علاش بقات فيا؟ حيت عرفتي ديك الكلمه شتا تسوى. كاينين الناس اللي عندهم الفلوس وما تيعطيوش لعيالاتهم، وشو هذا راه ما عندوش. قلت لكم قسما بالله الا مخليه مسكينه غا مجليه الدار ما عندها، وكتبكي عليه مسكينه جوج دمعات من العين. شوفوا الناس البساطه فين واصله بيهم، وناس عندهم الفلوس ما متعيش حتى ولادهم، ما يديوهم يعشوهم في الريستورات. كاين ناس ما يديوهم يخرجوهم كي عباد الله يلعبوا الوليدات ويخرجوا كيفوقجوا.
وتجيو نتوما تحاسبوني تقول لي قولي سميره رجعي. علاش غنقول لها سميره علاش غتبكي على هاد الراجل؟ اش دار فيها زين؟ يلاه قولوا اش دار فيها زين لا تبكي عليه؟ كحقه كان تيوكلها تيجيب ليها الخبز ايوا بش الخبز راه تاكلو فين ما مشات. المراه تتبكي على الراجل الا خلى في قلبها كلمه زينه، ولا عاملها معامله زينه، ولا عطاها وناب عليها، والتي الا ما كانش عنده تيقطع لها في قلبها. اما السيد راه عنده كل شيء وما عاطيش كلمه زينه، ما كيعاملهاش حتى معامله زينه. على انت خويا ولا انت اختي كيدفن لكم الراجل على وجهكم؟ على الراجل يجي يدق على المراه تدخل عنده للبيت ملي سالي يدفن لها على الوجه ديالها؟ من حياه الزوجيه هادي؟ لا وهادي حياه كرموسيه. سيري اختي طلقي وسيري تخدمي على راسك، راه عمتك جات عام الله راه دارت ودارت. واش انا ندي الذنوب انا نقول للمراه رجعي عند الراجل هما اللي عارفين حياتهم بيناتهم، ماشي انا. واخا نسمع داكشي نسمع، راه ولا انت ولا انتي راه اجي طالع على المراه والراجل حياتهم لداخل كي دايره. غتسمع شي حوايج راه قلبك يقصاح. المراه حقا المراه حيت كتحشم وما قادرش تخرج للاعلام وتقول شي حوايج، ولكن راه الفاهم يفهم. راه كاين اللي راجل وكاين اللي غسميه. واش غنقول لكم؟ الله يهديه، الله يهديه على ولادو. ما انا اختي انا ما قلت لها طلقي، ما قلت لها تزوجي، ما قلت لها رجعي. انا هي حياتها وهي اللي عارفه. انا راه كنقول لكم غا داكشي اللي كنسمع بعيني بودني ونسمع نشوف بعيني ونسمع بودني، تلفتوني كاع. هو اللي تنهضر عليه انا في هذا الشيء هذا. اما الحياه ديالها الخاصه هي اللي كتعرفها بوحدها، هي اللي عارفه راسها اش تدير. عندها والديها، عندها خوتها ما شاء الله، عندها خواتاتها، حياتها كتحكم فيها بوحدها، ماشي حنا كنتحكموا فيها. حنا راه في اليوتيوب راه تتناقشوا على داكشي اللي كيدور في اليوتيوب. وقعوا عاوتاني تعصبوني تنخرج على السيطره. واش غنقول لكم اخوتي؟ والله العظيم الا راه الظلم هذا والحقره. راه كاينه شي عيالات اللي ما عرفت علاش مساكن صابرين على الهم والقهره، ولكن راه ما عندهمش البديل، راه ما عندهمش خدمه، راه ما عندهمش وظيفه، راه ما عندهمش شي مدخول. داكشي علاش مسكينه تتقول غنصبر على الاولاد فين غنديهم؟ تلقاي والديها ميتين، تلقاي حياتها صعيبه، خوها مجوج، اختها مجوجه، فين غدي الاولاد؟ كتصبر على الهم وتجلس مع الراجل. اش غدير؟ حيت ما عندها حتى شي حاجه في يدها، حتى شي صنعه اللي غتخدم بها. الا خرجت من نهارها غتشرد راسها وتشرد ولادها. هذيك هي اللي نقول لها صبري اختي وكولي دغمه ديال الخبز وطرحي في دارك. اما اللي عندها صنعه وعندها طونوبيل وعندها دارها وعندها خدمتها اللي قادره تدخل بها مدخول، سمعتوني؟ وعندها وجه معروف في اليوتيوب من نهارها طلعت الطوندوس، سمعتوني؟ كاع ما نقول لك اختي صبري على داك الهم وداك حاشاكم داك الشيء اللي صابره عليه. سيري اختي خدمي على راسك وكبري وليداتك وعيشي، ما تسنيش واحد تيجمع الدفله ويلو حالك على وجهك. اش غيكون في ملك الله؟ هاد الصوره ديال الله سبحانه وتعالى هو اللي عطاها لينا، سمعتوني؟ ما يجيش واحد يجمعها ويلو حالي على وجهها ابدا. الاحترام وكل شيء. واللي غنقول لها صبري اختي، المراه اللي غنقول لك اختي صبري الا كنتي كتسمعيني من هذا المنبر، هي لما كان عندك اختي والدين فين دي وليدات على قد الحال، ما عندك اختي خدمه، ما عندك اختي ردمه، ما عندك سكنه، ما عندك حتى حاجه موفره لك في هذا الشيء، عاد اش غديري؟ الا دفل عليك في هذا الوجه مسحيه وعطيه الجهه الاخرى يدفل لك عليها، وصبري على وليداتك. شي كنقول لك لي في المغرب. اما اللي في خارج المغرب هذوك راه عندهم حقوق ديالهم تما تاني بوحدها. هذيك هي اللي نقول لها اختي صبري وزيدي صبري وزيدي صبري، الله يعوض لك في وليداتك. اما بحال سميره عندها كلشي موفر لي، انا راه نهضرها بعفويتي وقسما بالله خوتي الا كنخرج الهضره من قلبي، ما كنكذب عليكم، تنخرج الهضره من قلبي ديريكت، حيت انا كنعيش بنت الشعب، كنعيش وكنشوف وعندي احتكاك مع الناس، كنشوف الناس اللي عنده واللي ما عندوش، والفقير والغني والمتوسط،
هكا علاش كنهضر بعفويتي وكنهضر على جميع الطبقات، يعني طبقه فوق طبقه، هي هذيك الطبقه الغنيه والطبقه المتوسطه والطبقه السفليه هي اللي تطرح الارض وتكمش وتشد وليداتها. واش غنقول لكم اخوتي وخواتاتي، تحياتي لكم كبيره وشكرا لكم بزاف، وشكرا الناس اللي انضموا للقناه ديالي، شكرا لكم بزاف، واللي حبيتوني وخليتوا لي كومونتيرات وقلتوا لي كنبغيوك اختي يامنه، انا كنبغيكم والله القسم كنبغيكم. وديما كنقول لكم الكومونتيرات ديالكم تيعجبوني وتنستافد منهم، وديما كتبوا لي كومونتيرات باش نعرفكم بان راني في المستوى. وديما ديروا لي لايك كومونتير ولايك، الله يجازيكم بخير. حتى اللي باقي ما شارك في القناه يشارك فيها، وديروا بارطاج باش تعاونوا خوتكم بنت الشعب، لانني حتى انا داخله لهاد اليوتيوب باش نعاون راسي ونعاون وليداتي بصراحه خوتي وخواتاتي. وشكرا الاخت الحاجه من فرنسا اللي كنشكرها بزاف، كتقول لي يا اختي يامنه كتعجبيني وكتدعي معايا من قلبها، لانك كتهز لي التليفون وتصيفط ليا في الواتساب وكتقول لي كتعجبيني وكتدعي معايا شي دعوات اللي كنحس بهم من القلب ديالها. كنقول لك اختي شكرا، والله يعطيك حتى يغنيك يا ربي، والله يعطيك ضوء عويناتك. شكرا لكم اخوتي، تحياتي لكم بزاف وكبيره. ما تنساوش لايك، الله يجازيكم بخير. حنا اللي خاصنا تعاونونا اصحاب القنوات الصغرى، وحنا اللي غتعاونونا اللي في المغرب. وقال هذاك ما دمت في المغرب لا تستغرب، تنهضروا لا تستغرب، تنهضروا بعفويتنا وتنهضروا على خوتنا وخواتاتنا. وملي كنقول كلنا سميره كنحس بديك السيده وعرفت المعاناه ديالها، داكشي علاش خرجت وكندافع عليها بحرقه. وانا كنواعدكم وكنواعد راسي اللي كانت سميره قضيتها وصلت لقضيه راي عام، واخا كنقولها بطريقه كوميديه ولكن انا دابا كنقولها لكم بطريقتي الصراحيه. الصراحه لا وصلت سميره بها سميتها، وصلت بها المحكمه وكانت واحد الضجه اعلاميه، وكانت سميتو في باب المحكمه. علاش لا؟ بحكم هي مراه مغربيه كتدافع على وليداتها وكتدافع على بيتها، اكيد غادي نكون حاضره فين ما كانت ان شاء الله باذن الله، الا قدرني الله سبحانه وتعالى. تحياتي اخوتي وخواتاتي.